السلام عليكم. اليوم غنبداو واحد السيري ديال لي كور على اونتيتي فريمورك. اونتيتي فريمورك واحد لوتي اللي كيمكننا من اكسيديو بالباز دوني بسهوله. اللي كاش وحدين فيكم اللي كانوا عارفين لادو تا هو واحد لوتي اللي يمكن لينا ناكسيديو الباز دوني، ولكن خاصنا باش نستعملوا ادو خاصنا نكتبوا دي روكيت اس كيو ال في وسط الكود ديالنا سي شارب. و الا كنتو كتستعملوا غتعرفوا بان راه ملي كتكتب اون ريكيت اس كيو ال في سي شارب في الكومبيلاسيون ملي كنكومبيليو الكود ديالنا لي زيرور ما كيعرفهمش. باغ اكزومبل كاين شي ايرور ما غي ديتيكتيهاش حتى غي اكزيكوت الكود، ولا كان ديك الساعه شي ايرور عا باش غيلوفي لك اون اكسبسيون اللي غيقول لك واحد الايرور. هذا من لي ديفو اللي كانوا في ادو. هاد اونتيتي فريم ورك هي كتمكننا من اكسيديو الباز دو دوني، نستعملوا ان كود سي شارب باش ناكسيديو الباز دو دوني. عوض نكتبوا ان ريكيت اس كيو ال غنستعملوا دي فونكسيون سي شارب لي سامبل وغيمكن لينا ناكسيديو الباز دوني. وهذا هو من لي بلو لي زافونتاج اللي عند اونتيتي فريم ورك. من لي زوتر افونتاج يمكن لينا غنشوفوا دابا يكون عندها اون باز دو دوني، وهي ابارتيغ ديال ديك الباز دو دوني غتجينيري لينا لي كلاس اللي في لابليكاسيون ديالنا. باغ اكزومبل هنا غنكري اون سامبل باز غندير لها اكزيكوتي. اس كيو ال عندي ديكونيكتي غيتكونيكتا لي دابا ها هو كونيكتي. هيا كيقول لي بان اكزيكيسيون ا تي ريوسي لا روكيت ريوسي. هاد الباز دو دوني فيها دو تابل كاتيجوري برودوي افيك اون ريلاسيون ان ا بليزيور ما بين كاتيجوري برودوي. غنمشيو لفيزيوال ستوديو. كما كتشوفوا هنا راني حليت واحد البروجي ويندوز فورم باقي ما درتش فيه والو، باقي يلا كرييتو. باش نكرييو لي كلاس ديالنا ابارتيغ دو لا باز دو دوني خاصنا نمشيو للاكسبلوراتور دو سوليسيون وناجوتيو ان اليمون نوفيل اليمون. غنقلبوا على ADO.NET اونتيتي داتا موديل. ها هو راه الى فهاد عندو هاد ليكون ADO.NET اونتيتي داتا موديل. غنسميوه باغ اكزومبل تيست او على سميت لابليكاسيون ديالنا موديل. ديري اجوتي غيطلع لينا لاسيستونت لا يقول لنا اختاروا. انا عندي اون باز دو دوني و ابارتيغ دو لا باز دو دوني بغيت نكريي الكود ديالنا. يمكن خصني نختار الاولى او اف ديزاينر ابارتيغ دو لا باز دو دوني. سويفون هنا كيقول لي نشوازي السيرفر والباز دو دوني ديالنا. ما كاينش هو هنا. غندير ليه نوفيل كونيكسيون في النون دو سيرفر. دابا كيقلب لي على لي سيرفر اس كيو ال اللي كاين عندي في اللي عندي الاكسي ليهم. انا لقى لي السيرفر ديالي اللي ما بانش ليه هنا سميت سيرفر. سامبلومون يمشي لماناجمنت ستوديو يكليكي دروا في السيرفر بروبريتي وهنا غيطلع لك سميه ديال السيرفر. سامبلومون دير ليه ان كوبي فيزيوال ستوديو او كولي غيتصافي غيتكونيكتا. في الكونيكسيون سيرفر خاصنا نشوازيو الا كانت عندك ان كونت اس كيو ال بالمود باس غتشوازي اوثنتيفيكاسيون اس كيو ال سيرفر وتكتب النون ديتيزاتور والمود باس. كوم انا عندي اوثنتيفيكاسيون ويندوز غنشوازي الاولى، ولتحت خاصني نشوازي الباز دو دوني اللي بغيت نامبورتيها. سميناها تيست او. نديرو تيست دو كونيكسيون ريوسي ورك على اوكي. هنا كيبان لينا الشين دو كونيكسيون ديالي. هاد لي بروميي شوز راه ديال اونتيتي فريم ورك. الكونيكسيون سترينغ غيبان من الى غيبان من هنا
تل true. data source يقين هذا هو سميت سيرفر. initial catalogue test e سميت الباز دو دوني. و integrated security true يعني authentification windows اللي خدموا بلادو ما غيعرفوا حتى هما كيخدموا بنفس هاد الكونيكسيون سترينغ. السميه غنسمي انا تيست او دي بي كونتكست. غتعرفوا من وراها على سميتو تيست او دي بي كونتكست. سويفون انا ما انستاليش اونتيتي فريمورك يقول لي هنا خصك انستاليها. كنشوازي الفيرسيون سي بريفيري تشوازي الفيرسيون 6 حيت هي لا ديرنيير. ملي كندوزو هنا كيقول لي كيعطيني شنو كاين في الباز دو دوني اشنو بغيت نامبورتي. انا عندي سامبلومون دو تابل اللي هما كاتيجوري برودوي. الا كان عندك دي فيو غتكوشي لي فيو. الا كان عندك لي بروسيدور اي فونكسيون ستوكي غتكوشيهم هنايا. هنا ميترو بلوريال او سينغولير لي نون دوبجي جينيري ça veut dire ان لي كلاس par exemple catégorie au produit يكونوا au singulier ou les listes ديال لي catégories produits يكونوا au pluriel غتزيد لهم s. c'est une bonne fonction. نولي terminer. شويه غيطلع لك واحد لافيرتيسمون كيقول لك راه غان اكزيكوتي واحد تمبليت. هذيك التمبليت هي كياخذ الباز دو دوني وهذيك كي اكزيكوتي هذيك التمبليت كيكريي بها الكلاس. ومني كيقول لك واحد لافيرتيسمون كيقول لك راه التمبليت راه فيها ان ريسك وخصك ديرها غير تكوشي نو بلي افيشي ودير لي اونطري. دابا راه كيما كيبان لكم راه لاجو ديال لونتيتي فريمورك اللي غيكون اجوتها في البروجي قبل ما غتبانش لي ديك الفونيت اللي غتسولوا على اين فيرسيون بغيتي تاجوتي. دابا راه كيجينيري ليا لي كلاس ça va prendre du temps. هو عطاني لا ما كيما كيبان لكم هادو هما لي كلاس لي زونتيتي ديالي. كاتيجوري عندها ان نيم سي ان نون سي اي برودوي عندها ان نيم بي نون بي ان نيم سي. هنا لي نيم سي و نون بي هما ديك لي بريمير كيما كيبان لكم هنايا. لي زوطخ سون دي بروبريتي. و هنا على ريلاسيون ان ا بليزيور ما بين كاتيجوري اي برودوي. في لي اكسبلوراتور دو سوليسيون عندنا اونتيتي داتا موديل اللي كريناه الاول هو هذا. كيبان لينا عندنا تيست او موديل بوان كونتكست. الداخل ديالو كاين عندنا لو كونتكست ديالنا. قبيله سميتو انا تيست او دي بي كونتكست. ها هو علاش ها هو فين كيبان تيست او دي بي كونتكست اللي كيريتي من دي بي كونتكست. وفي النو في الباز في الكونستركتور كنعطيه السميه ديال الكونيكسيون سترينغ ديالي. هاد الكونيكسيون سترينغ تيست دي بي كونتكست غتلقاوه في اب بوان كونفيغ. الا مشيتو لاب بوان كونفيغ في لي كونيكسيون سترينغ وهذا في لي كونيكسيون سترينغ نيم تيست او دي بي كونتكست. هذا هو النيم اللي عطيناه كوم بارامتر فيه الشان دو كونيكسيون ديالي.
هنا الا بدلتو اي حاجه هنايا ملي كتسوفغارديو راه كيتبدل لي كلاس. قدر باغ اكزومبل تبدل سميه الكاتيجوري ولا برودوي تسوفغاردي راه كيتبدل لك لي كلاس، راه كيتبدلوا غتولي سميه اللي درتي تما كاين. هادشي كياخذ الوقت ملي كنسوفغاردي. في لي بروبريتي ديال الدي بي كونتكست عندنا دي بي سيت دو تيب كاتيجوري اللي سميتها كاتيجوري افيك اس اللي هي البلوريال، و دي بي سيت ديال برودوي افيك اس حيت قبيله شوازينا نديرهم في البلوريال. هاد دي بي كونتكست بحال قلتي هادي هو باش كتاكسيدي للباز دوني كتانستونسيها، وهاد لي كاتيجوري وهاد لي برودوي هما لي لين اللي عندنا في الباز دو دوني. باغ اكزومبل شاك لين في الطابل كاتيجوري كتولي ان اوبجي في هاد لا ليست كاتيجوري، وشاك لين في الطابل برودوي غتولي ان اوبجي ديال هاد لا ليست ديال لي برودوي. ملي غنمشيو دابا نشوفو لي كلاس غيكونوا في تيست او موديل، كيبان لك لي كلاس لي كريا كاتيجوري و برودوي. في برودوي عندنا نيم بي كيما بان لك، نون بي، نيم سي، حيت الان فارشار اللي عندنا قبيله في الباز دوني كيرجعها هو اوتوماتيكمون سترينغ، و انت كيرجعو انت 32 نورمال. وفي كاتيجوري عندنا ان نيم سي ان نون سي. هادو دي كنسميوهم هاد لي فيرتيال كتسميهم دي بروبريتي دو نافيغاسيون. ça veut dire كأنك يمكن لك متاكسيدي من الكاتيجوري باغ اكزومبل كاتيجوري الكترونيك تكون عندها ان برودوي باغ اكزومبل بي سي، تدخل من كاتيجوري دير بوان برودوي عطاك لا ليست ديال لي برودوي اللي تابعين هذيك الكاتيجوري. هادي هما لي بروبريتي دو نافيغاسيون. هادي جاتنا من الفورين كي، هذا من الفورين كي حيت اون كاتيجوري عندها بليزيور برودوي، علاش عندنا اون ليست اي كوليكسيون ديال برودوي. وهنا ان برودوي عنده اون سول كاتيجوري، علاش عندنا ان سول كاتيجوري اللي هي هادي. يمكن عاوتاني من البرودوي نرجعوا للكاتيجوري ديالو. في الفيديو ديالنا الاول سلام اللي شفنا كيفاش نكريو اون باز دوني ون امبورطيوها افيك ليد اونتيتي فريمورك اللي غتجينيري لنا لي كلاس اوتوماتيكمون. في الفيديو الجاي غنشوفوا كيفاش ناجوتيو اون كاتيجوري ابارتير ديال هاد الفورمولير. نكريو ان فورمولير ديال لاجو وناجوتيو اون كاتيجوري للباز دو دوني، ونشوفوا الا بغينا نديرو باغ اكزومبل دي ريستريكسيون، باغ اكزومبل نديرو اون سميه ديال الكاتيجوري ما تعاودش كيفاش نديروها.